السلام عليكم خاوتي، سمعوا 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 برك هاد la misère اللي انا فيها. سمعوا، احكي احكي خويا احكي. يا ودي السلام عليكم. يا ودي انا انسان كيما كاع البشر اللي خلقوا ربي في هاد الدنيا. يا خاوتي انا انسان 31 سنة في عمري، نسكن في centre-ville. يا ودي تبليت، كنت انسان مليح، كنت انسان هايل، كنت كده بلي نخدم. طاري وكذا. ايه، قريت في باب الزوار وما كملتش قرايتي informatique. المفيد ماشي هذا هو سيدي. يا خاوتي واش نقول لكم، انا انسان تبليت بواحد المشكل في هاد الدنيا وراه صاري بزاف هنايا في Alger centre. راني مبلي بالهميه يا اللي هي خاوتي. قولوا شنو هي؟ الهميه هي توتنا la drogue، توتنا تبليت بيها وعندي 4 سنين وانا نستعمل فيها. شوفوا يا خاوتي، خسرت دارنا، خسرت فاميلتي، خسرت صحابي، لي صحابي صح اللي يحبوا لي الخير. انا عايش غير مع ميمتي. ميمتي خرجتني من الدار، لقيت انا اللي غلطت وما كاش اللي ما يغلطش في الدنيا، على بالي بها. يا خاوتي راني ندومونديكم تعاونونا، كاش ما تعاونونا يا ودي نداويو، بعتوني نداوي. خلاص انا لحقت الموس العظم، راني عايش برا، راني بصندالة برا في البرد هذا، عندي صندالة. راني عندي واحد 25 يوم وانا برا، ما عنديش بزاف بزاف، بصح انا والله ما تاع برا يا خاوتي. نضريت بزاف بزاف يا خاوتي. كيفاش مهدي يا اخو، كيفاش حتى وصلت لي هاد الهميه يا؟ يا اخو ما نكذبش عليك. سلام صح. زهق الدنيا، la mauvaise fréquentation، الناس اللي ما لازمش تدور معاها. دخلت في milieu ماشي ديالي. انا كان الناس كاع كانت تشوفني صغير وكدا، كبرت شوية كانوا يشوفوني بلي عندي avenir مليح. malheureusement واش نقول لك، تكتبت لي ودخلت فيها، ودوكاتيك انا راني فيها وعييت منها. وعلاش ما قدرتش تحبسها؟ احكي لي واش ما يصرى لك. قدرتش نحبسها لاخاطش راني مبلي بها. انا نستعملها بزاف، وكي ما نستعملهاش يحكمني ال manque تاعها، وال manque تاعها واعر بزاف حنا. واش يصرى واش واعر يصرى؟ بزاف ال manque تاعها، ما تقدرش t'imaginer، تولي ما تقدرش توقف، ظهرك ما ترفدوش، الحمى، كاع les maladies اللي اكزيستاو تاع ال corps يصراو فيك. وزيد وشنو حاجة واحدة اخرى، ما ترقدش، انسى الرقاد. manque تاعها يقدر يبعثك دير n'importe quoi، تقدر دير كلش باش تعاود تولي انسان عادي. كي تستعملها كي تعاود تولي الحالة تاعك normale، لاخاطرش كان ما نستعملهاش نولي ماشي انسان. ما قدرتش نحبسها برا برا، impossible، ما قدرتش خويا، والله ما قدرت. والله عن خاطري ماشي demander حاجة كبيرة الا غير شغل تغيظك كي تشوف les jeunes هكا. انا غايتني عمري، ريحت معاه شويه، غاضتني عمري خاوتي. هاد الانسان ماهوش يدوموندي زعما دراهم ولا عفسه، هاد الانسان هو يدوموندي برك بعثوني نداوي. ما على بالي، شوفوا له معرفة في السبيطار، شوفوا الدولة تستكلف به. مسكين راه مباسي خالتي، راه يبات برا، لا فطور لا عشاء، ما عندوش وين يبات. اخوتي والله العظيم غير محنة وخلاص. ما يحسوش بها العباد حتى يشوفوها قدامهم. انا واحد والله غير وجعني قلبي، ريحت معاه شويه، ضاع الدموع في عيني يا خوتي، ما قدرتش. وهذا كان من الاف les cas مصريين في الجزائر من الهميه هذه. ما فهمناش شنو هو ال problème، علاش مازال هاد الدور هنا في ال secteur، en plus Alger centre في la capitale، ماشي وين ما كاش la sécurité ولا. الله يهديكم يا اللي راكم تبيعوا فيها، الله ينتقم منكم ان شاء الله. مهدي خويا ان شاء الله ربي يشافيك خويا وربي يعفو عليك. ان شاء الله يا اخو الفيديو دوك نطلقوه ان شاء الله، ربي يسخر لنا عباد يعاونونا. ان شاء الله يا اخو، ان شاء الله نفهمك.